كنز مخفي في قلب الصحاري الجافة. العنصر الذي يحمل مستقبل الطاقة في العالم. الذهب الأبيض. كان هناك زمن تشن فيه الحروب من أجل الذهب والفضة والنفط. أما اليوم فالحروب تشن من أجل معدن ناعم آخر كالذهب الأبيض. هذا الذهب الأبيض هو معدن ناعم يعرف بالليثيوم. الليثيوم عنصر كيميائي يزود بالطاقة هواتفنا، سياراتنا، حواسيبنا، وعالم الكهرباء في المستقبل. غير أن هذا المعدن القوي لا يجلب الطاقة فقط، بل يحمل معه أيضا منافسة سياسية، واستغلالا اقتصاديا، وأزمات بيئية. الليثيوم معدن أبيض ناعم يقع في المرتبة الثالثة في الجدول الدوري. يتميز بخفة وزنه ونشاطه الكيميائي العالي، وهو موصل ممتاز للحرارة والكهرباء. من الناحية الكيميائية هو معدن قلوي قيم، لكن قيمته الحقيقية تكمن في قدرته على تخزين الطاقة في البطاريات. ولهذا السبب يعتبر الليثيوم اليوم واحدا من أهم المعادن في العالم. الليثيوم هو أكثر المواد تطورا لتخزين الطاقة. هذا المعدن الأبيض بفضل سعته العالية وسرعة شحنه وطول عمره يستخدم في الأجهزة المحمولة، الحواسيب المحمولة، الطائرات المسيرة، وحتى الصواريخ الفضائية. والأهم من ذلك أن مستقبل العالم غير ممكن بدون بطاريات الليثيوم. يوجد معظم احتياطيات الليثيوم في العالم في 3 دول: شيلي، الأرجنتين، وأستراليا. لا يقتصر الأمر على الجانب العلمي في الليثيوم، بل يشمل أيضا الجوانب السياسية والاقتصادية. فحروب المستقبل لن تكون من أجل الطاقة، بل من أجل تخزين الطاقة. نظرا لذلك ندرك دور الاقتصادات المتقدمة والقدرة التنافسية العالمية. لقد أدى هذا التنافس بين الاقتصادات القوية إلى قلق عالمي، مما دفع العديد من الدول إلى التخلي عن الوقود الأحفوري والاتجاه نحو عناصر مثل الليثيوم ودي أكسيد الكربون وأكسيد النيتروجين لحل هذه المشكلة العالمية. عقدت العديد من الاجتماعات الدولية لمكافحة تغيير المناخ، واتخذت قرارات لخفض مستويات الإنتاج والتركيز على مصادر الطاقة المتجددة. إنتاج الكهرباء، وصناعة السيارات والدراجات الكهربائية، واستخدام الأدوات الكهربائية في الزراعة، واستخدام الطاقة المتجددة هي طرق يتبناها البشر لمكافحة تغيير المناخ ومنع الاحتباس الحراري. لذا يجب أن نسأل: لماذا هذا النوع من الطاقة مهم جدا؟ ولماذا يجب إدارته بعناية؟ يبدو أن هذه الطاقة ذات قيمة هائلة، ويجب استغلالها بشكل صحيح لصالح البشرية ولمكافحة التغير المناخي. الليثيوم عنصر مدرج في الجدول الدوري لمندليف، ويستخدم في تكنولوجيا الفضاء والطب والصناعات الدوائية وغيرها. وقد أصبح اليوم سلعة استراتيجية ذات أهمية بالغة. تسعى الدول التي تمتلك هذا المعدن الثمين مثل أستراليا وشيلي وكندا والأرجنتين والبرتغال والبرازيل والصين وزيمبابوي وبوليفيا
إلى تعزيز نفوذها العالمي من خلال إدارة هذه الثروة بشكل مسؤول. الليثيوم يعتبر من أهم المعادن في العالم. تشير الدراسات إلى أن أفغانستان من الدول التي تمتلك احتياطيات غنية من هذا العنصر، خصوصاً في ولايات غزني، لوجر، ووردك، بقيمة تقدر ب3 تريليونات دولار. في عام 2010 قارنت صحيفة نيويورك تايمز الليثيوم الأفغاني بنفط السعودية، معتبرة أنه إذا أديرت هذه الثروة بشكل صحيح فقد تصبح أفغانستان من أبرز المصدرين في المنطقة. أكد مسؤول الإمارة الإسلامية أنهم يسعون باستمرار لجذب المستثمرين الأجانب، وتعهدوا بإدارة شفافة لمنع أي استغلال. وهم ملتزمون بتقديم التسهيلات للمستثمرين وبمساعدة أفغانستان على الوصول إلى مصف الدول المتقدمة. ارتفع السعر العالمي للليثيوم إلى ما بين 150 و 300 دولار للكيلوغرام. وقد يصبح الليثيوم مصدر الطاقة النظيفة للمستقبل. وتتنافس القوى الاقتصادية الكبرى مثل روسيا، الصين، الولايات المتحدة، وأوروبا للسيطرة على احتياطيات الليثيوم. رغم محدودية التكنولوجيا الحديثة في أفغانستان، إلا أن آمال وطموحات الشعب كبيرة. عيون الأفغان مليئة بالأمل، متطلعة إلى قادة الإمارة الإسلامية لاستغلال هذه الفرصة وإدارة هذه الثروة بحكمة. يمتد احتياطيات الليثيوم في أفغانستان على طول 800 كيلومتر وعرض 150 كيلومترا، ويشمل مناطق مثل نيمروز، هيرات، غزني، نورستان، كونر، هلمند، نينجرهار، وبدخشان مديرية إشكاشين. تقدر هذه الاحتياطيات ستستمر لمدة 70 عاماً. منذ عام 2015 ارتفعت القيمة العالمية لهذا العنصر الأساسي 10 أضعاف، وبحسب وكالة الطاقة الدولية IEA من المتوقع أن يزداد الطلب على الليثيوم 40 ضعفاً بحلول عام 2040. على الرغم من وجود منجمين فقط فريدين في العالم، فإن أفغانستان تمتلك احتياطيات هائلة من المناجم الفريدة، ومنجم نحاس عينك مثال بارز على ذلك. أن أفغانستان بلد غني بالمعادن بمختلف أنواعها. على سبيل المثال، لنأخذ منجم حديد حاجي جك، فإذا وصلت احتياطيته إلى 1,000,000 طن يعتبر منجما فريدا. لا يوجد سوى منجم أو منجمين من هذه المناجم الفريدة في العالم. وبالمثل، تم إطلاق اسم فريد على منجم نحاس عينك عندما تصل احتياطيته إلى 5 ملايين طن. وتشير التحليلات الحالية إلى أن احتياطياته من النحاس تبلغ حوالي 12 مليون طن. وأنا على يقين من أنه إذا أجري تحليل أعمق وأشمل للمناطق المحيطة، وخاصة في كابول، فقد تتجاوز احتياطيات النحاس إلى 30 مليون طن. تخيلوا الإمكانيات التي نملكها الآن. تمتلك أفغانستان رواسب من الحديد والليثيوم والنحاس، وهي أساسية للكثير من القطاعات الصناعية، ويتعين على البلاد الاعتماد على مهندسين وخبراء متخصصين لاستخراجها بشكل صحيح، وتدريب الشباب المحليين بمساعدة الخبراء الأجانب. وفي هذا القطاع، ومن خلال خبراء الفنيين الأجانب، سيتم تدريب العشرات والمئات من الشباب لإنقاذ أنفسهم من الاعتماد على الآخرين. إذا بقيت هذه المعادن دون استغلال لمئات السنين فسيصبح وجودها بلا معنى. إنها ترقد تحت الأرض، ونحن ندرك أننا نملكها، لكن ماذا نفعل بها؟ منجم حاجي جك وحده يحتوي على 3 مليارات طن من الحديد.
فما الذي ينبغي أن نفعله؟ علينا بالتأكيد أن نستخرجه ونستخدمه محلياً. نحن حالياً نستورد قضبان الحديد للبناء، فلماذا لا ننتجه من حديدنا؟ ونستورد منتجات النحاس من دول أخرى، فلماذا لا نستعمل نحاس عينك؟ لدينا الليثيوم الذي يستخدم في العديد من الصناعات، فلماذا لا نستفيد منه؟ في البداية نحتاج إلى بعض الاستثمارات، لأننا نفتقر إلى الخبرة المحلية في هذا القطاع، لكن إذا جلبنا 10 أو 15 خبيراً أجنبياً يمكنهم تدريب 100 شخص منذ تولي الإمارة الإسلامية الحكم، بدأ العمل على معادن يسهل استخراجها نسبياً، لكن بعض المعادن الاستراتيجية تحتاج إلى ظروف خاصة كي يستخرج بشكل صحيح ويستخدم. كما تعلمون، أفغانستان غنية بالمعادن من جميع الأنواع، ومنذ مجيء الإمارة الإسلامية كان هناك تركيز جد على المعادن الأسهل وصولاً أو الأكثر حاجة، مثل الحجر، الغاز، النفط، وحتى بعض المعادن الثمينة وشبه الثمينة. وقد استمر العمل في هذه المجالات. وهناك أيضاً معادن استراتيجية ونادرة مثل الليثيوم واليورانيوم التي تستخدم في ظروف خاصة. نحن ننتظر الفرص والظروف المناسبة للاستفادة المثلى منها. يقول الخبراء إن الليثيوم يستخدم في أكثر من 150 صناعة، ومع تناقص المصادر الطبيعية في العالم تتزايد قيمته باستمرار. الليثيوم هو أحد المعادن الخفيفة، ويبلغ كثافة الشوائب فيه 0.53 جراما في سنتيمترا مكعبا. وفقا للبحوث العلمية العالمية حتى الآن، يستخدم الليثيوم في حوالي 150 تطبيقا صناعيا مختلفا. على سبيل المثال، يلعب الليثيوم دورا حيويا في الطب وتوليد الطاقة وصناعات الأدوية والطاقة النووية والإلكترونيات وتقنية الاتصالات اللاسلكية ومئات المجالات الأخرى. وقد استنزفت الدول المتقدمة معظم مواردها الطبيعية، لذلك اكتسب الليثيوم قيمة هائلة، ويتم بيعه الآن بالكيلوغرام في الأسواق العالمية. بناء لیتیم فوق العاده زیات ارزښت لري او د کیلوګرام په حساب په بازار کې خرڅیږي. توجد مناجم الليثيوم في عدة ولايات أفغانستان مثل نورستان، كونر، نينجرهار، هيرات، ونيمروز. الليثيوم الذي يعد واحدا من أهم المعادن الاستراتيجية، ولحسن الحظ متوفر بكثرة في أفغانستان. وقد تم اكتشاف احتياطياته في عدة ولايات، لا سيما في نورستان، كونار، هيرات، ونيمروز. جميع الدول الصناعية بحاجة ماسة إلى الليثيوم، وإذا تم استخراج الليثيوم الأفغاني واستخدامه بشكل صحيح، يمكن أن يلعب دورا أساسيا في تقوية الاقتصاد الوطني. عندما نقول إن لدينا 3 مليارات طن من الليثيوم، فإن هذا يعتمد على الدراسات الأولية التي أجريت في عهد الروس، وكما ذكرت إنه ضعف ذلك، وأنا على يقين بأنه لدينا كميات أكثر من ذلك. هناك لدينا معدن وهناك لدينا الظواهر المعدنية. يعرف المنجم بأنه منطقة تحتوي على تركيزات عالية من المواد الثمينة، مما يجعل استخراجها مربحا اقتصاديا وأن تكون تلبية متطلبات الصناعة. لكن الظواهر المعدنية تسمى تلك الأجزاء من الأرض التي لم تتم دراسة معالمها بعد. فإذا كان لدينا 10 مناجم مكتشفة، فربما لدينا مئات من الظواهر المعدنية، حيث لو تتم دراستها قد يكشف الاستكشاف السليم عن احتياطيات أكبر بكثير من الليثيوم.
وبالنظر إلى الاستخدام الواسع للليثيوم والطلب المتزايد عليه في السوق، فإن كل دولة صناعية بحاجة إليه، ما يجعله ذو قيمة عالية. وإذا استخدم بشكل صحيح، يمكن أن يلعب الليثيوم دورا رئيسيا في تطوير اقتصاد أفغانستان. من المتوقع أن ينمو سوق الليثيوم العالمي أضعافا مضاعفة في المستقبل مع ازدياد انتشار الأجهزة التي تعتمد على هذا المعدن، والعالم يسعى في توسيع مجالاته. في رأيي، ستتضاعف قيمة الليثيوم بشكل كبير في المستقبل، لأن الأجهزة والأدوات التي صنعت ويستخدمها الناس واستخدم الليثيوم فيها ولا يمكن التخلص منه، بل يجب إنتاجه مجددا. عند إنتاجه مجددا، فالطلب عليها يزداد يوما بعد يوم. ووفقا للقاعدة الأساسية في الاقتصاد، عندما يكون الإنتاج مرتفعا ينخفض الطلب وتنخفض الأسعار، لكن عندما يكون الإنتاج قليلا والطلب مرتفعا، ترتفع الأسعار. ومع تناقص احتياطيات الليثيوم في البلدان الأخرى، سيرتفع سعره بشكل طبيعي مرات عديدة. سيلعب الليثيوم دورا رئيسيا في مستقبل الاقتصاد الأفغاني، لكن من المهم أن نتذكر أنه يوجد بنسبة ضئيلة داخل الصخور، وأفغانستان غنية بهذا النوع من الموارد. يعتمد استخدام الموارد المعدنية على العديد من الظروف. الليثيوم مورد استراتيجي مهم يمكن أن يلعب دورا حيويا في مستقبل أفغانستان. على الرغم من وجود الليثيوم في الصخور والمعادن وحتى في المياه المعدنية بكميات قليلة، إلا أن استخراجه ومعالجته لا يتطلب تقنية متطورة للغاية. تشير الدراسات العالمية إلى أن كمية الليثيوم في العالم تبلغ حوالي 12 مليون طن، لكن في منطقة بارون بولاية نورستان وحدها تم تحديد نحو 3 ملايين طن، وقد تكون الكمية الحقيقية 3 أضعاف ذلك. والبريليوم والسيزيوم والروبيديوم والتنتاليوم واليوروبيوم كمعادن أرضية نادرة، أي أنها معادن توجد بكميات ضئيلة جدا في الطبيعة. وكما ذكرت سابقا، قرأت كتابا لشخص قدر الاحتياطيات العالمية من الليثيوم ب 12 مليون طن، منها 8 ملايين طن في كندا، والباقي منتشر حول العالم. لكنني حسبت بحذر أنه في منطقة صغيرة واحدة فقط من منطقة بارون في ولاية نورستان، وفي عدة مناجم، يوجد أكثر من 3 ملايين طن من الليثيوم. وببحث معمق لدينا بالتأكيد أدلة على وجودها على عمق 500 إلى 700 متر. يمكن حساب هذه الاحتياطيات، وقد تزيد هذه الاحتياطيات بمقدار 3 أضعاف. وبناء على ذلك، الذين يقولون إن قيمة الموارد الطبيعية لأفغانستان تقدر ب3 تريليون دولار، فسأقول إنها قد تكون أكثر. يمكن أن تلعب المعادن دورا أساسيا ومحوريا في التنمية الاقتصادية لأفغانستان، لكن ذلك يتطلب الاستقرار والمعرفة والخبرة لتحويلها إلى مكاسب الاقتصادية الحقيقية. يمكن للمعادن الموجودة في أفغانستان أن تسهم بالفعل في التنمية الاقتصادية الوطنية، لكن تحويل هذه الموارد الطبيعية إلى رأس المال أو غذاء يتطلب عدة أمور أساسية. أحد هذه الأمور الأساسية هو الاستقرار ووفرة المال الاقتصادي التي يجب أن نتمتع بها، ويجب أن نمتلك معرفة كافية، وهذا هو نقص في استغلال المعادن. هذا يعني أن العديد من الدول الغنية التي لا تستطيع استخدام مواردها تعاني من نفس المشاكل الأساسية، إما أنها تفتقر إلى المعرفة أو لا تمتلك الخبرة أو لا تمتلك القدرة المالية الكافية.
على سبيل المثال، قال الأمريكيون إن قيمة معادن أفغانستان تبلغ حوالي 3 تريليون دولار. بناء على تجربة الولايات المتحدة في عام 2011، يمكن أن تزيد قيمة المعادن المستخرجة والمعالجة 9 أضعاف، وإذا تم تحويلها إلى منتجات نهائية، يمكن أن تزيد قيمتها حتى 27 ضعفاً. صحيح أن الولايات المتحدة استخدمت معادنها في السفن الحربية والمركبات الفضائية وزادت قيمتها بشكل كبير. حتى لو لم نصل إلى هذا المستوى، يمكننا على الأقل زيادة القيمة بمقدار 10 أو 20 ضعفاً. الموارد المعدنية هي أكبر ثروة لأفغانستان، وتبذل جهود لاستخدامها في خلق فرص عمل وتطوير القطاع الصناعي. كما تعلمون، المعادن هي كنز أفغانستان. هدفنا هو خلق فرص عمل وتعزيز النمو الاقتصادي وتطوير الصناعات المحلية من خلال استخدام مواردنا المعدنية. لكل معدن أهميته الخاصة، وستلعب المعادن الاستراتيجية بشكل خاص دورا مهما في التنمية الاقتصادية المستقبلية لأفغانستان. نسعى إلى استخدام هذه المناجم بدرجة تعزز التنمية الصناعية والتقدم الاقتصادي وخلق فرص العمل. نظرا لظروف أفغانستان، يجب إعطاء الأولوية للموارد المعدنية لأن البلاد تفتقر إلى التمويل ورأس المال البشري للمعالجة والاستخراج والتطوير. ما نه متخصص و نه نیروی بشری کامل. ليس لدينا خبراء كاملون ولا موارد بشرية موثوقة، كما أننا لا نملك الأموال الكافية لاستغلال هذه الموارد الطبيعية بشكل فعال. فما الذي يجب أن نفعله؟ اقتراحي كعضو أكاديمي في جامعة كابول البوليتكنيكية هو أن تعطي وزارة المعادن الأولوية للمعادن، أي أن ترتب جميع المناجم وفق عوامل تقنية وتنموية واقتصادية وعملية مراعاة لظروف أفغانستان الحالية. بعد ذلك، نركز على نوع المواد التي تستخدم في أي وقت محدد. هذا يتضمن العديد من المعايير، لكن ما أعنيه هو كيفية استخدام مواردنا الطبيعية بشكل صحيح في ظل ظروف أفغانستان. من الاستخراج إلى الإنتاج، يجب أن تنفذ جميع المراحل داخل أفغانستان باستخدام الأيدي العاملة الأفغانية، وإلا فإن الشركات الأجنبية قد تستحوذ على أكثر من النحاس أو الليثيوم. حتى الأحجار المستخدمة في البناء يجب أن تعالج وتلمع داخل أفغانستان، وإذا لم يكن هناك خبراء محليون، يجب تدريبهم. نصيحتي هي أن تستشير وزارة المعادن والبتروليوم الخبراء حول عقود المعادن المختلفة. على سبيل المثال، منجم عينك للنحاس في أفغانستان، ومنجم جيسجالزجان في الاتحاد السوفيتي السابق، ومنجم شوكي كاماتا في شيلي، كلها مناجم مهمة. وهذه المناجم الكبرى في العالم تحتوي على مواد ثمينة مثل الذهب، الفضة، الموليبدينيوم واليورانيوم. فلماذا لا تحتوي مناجمنا على هذه؟ يجب أن تحقق وتفحص بدقة. لا ينبغي أن يحدث أن نعطي منجما لشركة أجنبية مثل الصينيين في نحاس عينك، فيأخذون المواد الثمينة مثل الذهب مع استخراج النحاس. أقترح أن تتم جميع مراحل المعالجة هنا في أفغانستان. يجب أن يشارك العمال الأفغان في جميع المراحل. حتى أحجار البناء مثل الرخام التي نصدرها خاما إلى باكستان ثم نعيد استيرادها كألواح مصقولة، يجب معالجتها هنا. لدينا الرخام، فلماذا لا ننقشه ونصقله بأنفسنا؟ وإذا لم يكن لدينا خبراء في هذه المجالات، يجب أن نعلمهم وندربهم. يجب منح الأفغان فرصاً للعمل جنباً إلى جنب مع الخبراء الأجانب لاكتساب المعرفة التقنية وتقليل الاعتماد على الخارج في مشاريع التعدين المستقبلية.
که موږ هر معدن په قرارداد ورکوو، هر معدن چې په إذا تعاقدنا على أي منجم، حتى لو كان العقد لأي معدن سواء كان حديدا أو نحاسا أو ليثيوما أو أيا كان، فيجب أن يستكمل العمل كله هنا في البلاد. في البداية يمكننا الاستعانة ببعض الخبراء الأجانب، لكن يجب أن يكون الفنيون أفغانا ليتعلموا خلال عملية الاستخراج. إذا دربنا 5 مستخرجين مهارة فقط، يمكننا حل مشاكل مئات المناجم. نظرا لأن الليثيوم سيؤدي دورا مهما في العالم الصناعي المستقبلي، تسعى الإمارة الإسلامية إلى العمل وفق شروط تجذب الشركات القوية ذات الخبرة والإمكانات المالية والتقنية. يلعب الليثيوم دورا رئيسيا في الدول الصناعية. نعمل في ظل ظروف صعبة، لذا ينبغي على الشركات القوية وذات الخبرة والقدرات المالية والتقنية القدوم إلى أفغانستان. ينبغي عليها إجراء عمليات استخراج احترافية، بل وحتى إكمال المعالجة النهائية. بدلا من تصدير المواد الخام، ينبغي أن نتمكن من تصنيع الأدوات والمنتجات في أفغانستان، سواء كانت أحجارا كريمة أو بطاريات أو غيرها. ينبغي على أفغانستان تصدير الأدوات الجاهزة، لا المواد الخام. يعد الليثيوم أملا عظيما للعالم المتقدم، ومع مرور كل يوم يصبح الليثيوم ضروريا للعالم بقدر الأكسجين. هذا المعدن يحمل مستقبل البشرية والسيادة الوطنية والتفوق الاقتصادي. إنه قادر على رفع الأمم من الفقر إلى الازدهار. تعد أفغانستان أيضا من الدول التي تمتلك احتياطيات كبيرة من الليثيوم، ولهذا السبب تعتزم سلطات الإمارة الإسلامية إنعاش الاقتصاد الوطني. ولتحقيق هذا الهدف يولى اهتمام جاد بعملية استخراج الموارد المعدنية مثل الليثيوم، وهي خطوة يمكن أن تمهد الطريق نحو الاكتفاء الذاتي الاقتصادي والمساعدة في إخراج البلاد من دائرة الفقر.